طبعا هاي رسمات جميلة جدا هيروغليفية. هاي نورة وهي أنا، هون في واقفة سلسلة. هاي طبعا جميلة جدا، لوحة جميلة جدا. هاي شو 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 شغلة شو نورة مسكينة شو شغلة. مش عارف هل هاي هاي شكلها حيوان بري، حيوان بري، شوف حيوانات برية أقفاص. استنى شوي، شوف هون، بس شوف شغلة هون. شوف هذا في هون حيوان بري. نورة تعالي بابا، في زرافة هون. أنا بدي أشوف أي حيوانات. هذا هو الحيوان. أنا هون بشوف، تعالي هون شغلة. على دمك. يلا نخلص نشوف. رائع هيك، أنا بحب الأشياء لأنه شوف علاقة شوفي هون بابا، علاقة كثير من الأشياء القدماء المصريين، كثير من الرسومات تاعتهم كان لها علاقة بالحيوانات. بابا كان لها علاقة بالحيوانات. شيء جميل جدا بصراحة أنه هاي ممكن نشوفها كمان بهذا الشكل هون في وافي سنتر. جميل جدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.